السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ احوالكم؟ اليوم عندي لكم تعليم عزف اغنية نحن لا نهزم. طبعا اغنية نحن لا نهزم ماكو منها بس مقطعين، والمقطعين يعزفوها بس يجي مجرد استماع. انا حسمعكم اياها واشرح لكم اياها واعلمكم اياها، حتى بالبطيء اعزف لكم زين، وان شاء الله يعجبكم المقطع. واريد لايك واشتراك، بس اشترك الله يخليك، ترى ما تاخذ منك دقيقة ولا تدفع فلوس من قدي فيك يا عيني. اشترك الله يخليك اشترك. يلا عيني ما اطول عليك السالفة، خلينا نسوي المعزوفة مال نحن لا نهزم. هسه بس العادية، بعدين اسوي البطيئة. هسه شباب شلونكم؟ هسه راح نعزف لكم اياها على البطيء. خلينا نبدي على البطيء وان شاء الله تستفادون من المقطع. خلينا نبديها على البطيء. هسه شلونها، حلوة لو لا؟ اترك لكم الجواب بالتعليقات. شو يعني بالسريع. يلا عيني خلينا نعزفها على البطيء بشوي نص يا عمي. يلا. مع السلامة شباب، إن شاء الله تستفادون من المقطع. هسه حلوة صارت والله حلوة، عليك الله لايك، عليك الله لايك. مع السلامة.